الشيخ، أنا أريد أن أسألك، ما سمعنا من كلام المشايخ والعلماء العلم لا يحصل إلا بالأدب. معاملة الأدب مع الأشياخ في زمن الشيخ هل موجود في سيرة الشيخ سيد عبد القادر الجيلاني؟ نعم، ما شاء الله. هذا يعني عند كل العلماء، ليس فقط في سيرة الشيخ عبد القادر الجيلاني. يعني هذه مداومة الأدب في طلب العلم لا بد منها. حتى المذكور نعرف أن كثير من المشايخ ما شاء الله عليهم قضوا أعمارهم كلها يعني في الأدب، وفي آخر السنوات قليلة مثلا في طلبهم للعلم. فحتى في أحد من العارفين يقول في نهاية مسيرته في العلم، يقول: قضيت سنوات عديدة في الأدب، وفي النهاية قضيت 2 أو 3 سنوات في طلب العلم، فيا ليتني كنت قضيت هذه السنوات أيضا في الأدب. يعني الأدب، ملازمة الأدب مع العلم لابد. يعني في طلب العلم لا يأتي العلم إلا بالأدب، يعني لا يأتي العلم إلا بالأدب. يقال في الأردوية: با أدب با نصيب، بأدب بنصيب. ما شاء الله. فكما تفضل الشيخ قبل قليل، عندما سئل الشيخ عبد القادر الجيلاني: ماذا أخذت عن الله سبحانه وتعالى؟ فقال الشيخ: أخذت عن الله سبحانه وتعالى العلم والأدب. انظر مقارنة الأدب بالعلم، يعني متلازمتين. يعني العلم لا يأتي إلا بالأدب. حتى هناك في قصة معروفة عن الثلاثة الذين دخلوا إلى الشيخ يعرف بالغوث، فحاولوا أن يسألونه. فانظر إلى حكمة الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه، وانظر إلى أدب الشيخ عبد القادر الجيلاني في ذلك الموقف. هل تتذكر نعم ذلك القصة؟ هذه قصة موجودة في بهجة الأثار. يقول الشيخ عبد الله محمد بن هبة الله: رحلت وأنا شاب إلى بغداد في طلب العلم، فكان ابن السقا يومئذ رفيقي في الاشتغال بالمدرسة النظامية، وكنا نتعبد ونزور الصالحين. وكان ببغداد يومئذ رجل يقال له غوث، كما أنت تقول صحيح. يقال له غوث. فيقول الشيخ: قصدت أنا وابن سقا والشيخ عبد القادر الجيلاني إلى زيارته. وكان الشيخ عبد القادر الجيلاني هو شاب في هذه الأيام. فقال ابن سقا: اليوم أسأله عن مسألة لا يدري لها جوابا. فقلت أنا أسأله عن مسألة أنظر ماذا يقول فيها. ولكن ماذا قال الشيخ؟ انظر، قال الشيخ عبد القادر الجيلاني: معاذ الله أن أسأله شيئا، أنا بين يديه إذا أنظر بركات رؤيته. ما شاء الله. يقول الشيخ: فلما دخلنا عليه لم نره في مكانه، فمكثنا ساعة فإذا هو جالس، فنظر إلى ابن السقا مغضبا وقال: ويلك يا بني سقا، تسألني عن مسألة لم أرد لها جوابا، وهي كذا وجوابها كذا. الله أكبر. إني لأرى نار الكفر تلتهب فيك. ثم نظر إلي وقال: عبد الله، تسألني عن مسألة لتنظر ماذا أقول، هي كذا وجوابها كذا. الله. يعني هذا الشيخ يقال له الغوث، علم ما في صدورهم. نعم، ويعلم ماذا كانوا يريدون أن يسألونه، فذكر سؤالهم ثم ذكر جوابهم. الله أكبر. وأيضا ذكر ما كان في صدوره. هذا شان الأولياء. نعم، ما شاء الله. الله سبحانه وتعالى أكرمهم بهذه الأشياء. ثم قال لي شيخ عبد الله الذي قال: أنا أرى ماذا يجيب. قال: لتخزن عليك الدنيا إلى شحمتي أذنيك بإساءة أدب. الله. ثم نظر إلى الشيخ عبد القادر الجيلاني وأدناه منه وأكرمه، وقال له: يا عبد القادر، لقد أرضيت الله ورسوله. بأي شيء؟ بأدبك. كأني أراك ببغداد وقد صعدت على الكرسي متكلما على الملأ، وقل: قدمي هذه على رقبة كل ولي لله. وكأني أرى الأولياء في وقتك قد حنوا رقابهم إجلالا لك. يقول الشيخ عبد الله: ثم غاب عنا لوقته فلم نره بعد ذلك. وأما الشيخ عبد القادر الجيلاني فإنه ظهرت إمارة قربه من الله تعالى وأجمع عليه الخاص والعام. هكذا كان أدب مشايخ والكبار الصالحين عندما يذهبون إلى أكابرهم، لا يريدون أن يسألون ويمتحنونهم،
بل يريدون أن يستفيدون منه. الله سبحانه وتعالى يؤتيهم ما كانوا يريدون، الله سبحانه وتعالى يؤتيهم. هكذا كان أدبه، ولأجل هذا وصلوا إلى هذا المقام الرفيع. ما شاء الله. من كلامك علم هذا الشيخ يقال له الغوث، ويخبر بما يأتي من الزمان المستقبل. ما شاء الله. وأخبر بما مضى وأخبر بما سيأتي.